السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من ميجا ستور. جايب لكم لابتوب النهاردة. بص يعني مصر كلها عارفاه ومصر كلها حافظاه وناس كتير بتدور عليه. لابتوب النهاردة من فئة الورك ستيشن، طبعا الناس اللي بتحب الجرافيك ديزاين وال3 دي ماكس واوتوكاد والبرامج طبعا الهندسية التقيلة، وبرده مفيش مانع انت تشغل عليها العاب. اللابتوب اللي معانا النهاردة موديله ديل بريسيشن 7530 اي 7 جيل 8 فئة اتش. طبعا الناس كتير بتحب الفئة دي ما بتحبش فئة اليو. نازل معاه كارت جرافيك 4 جيجا، واللابتوب طبعا بمروحتين ولابتوب معروف جدا. بس قبل ما ابدا بالحلقه ما تنساش تدعمني بلايك واشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد من غير ما نرغي كتير. يلا نبدا بالحلقه على طول. اول حاجه هنبدا بيها هو التصميم وشكل اللابتوب. شكل اللابتوب زي ما انت شايف كده لونه اسود كعاده شركه ديل. فئه اللاتيتيود او فئه البريسيشن اللي هي فئه ال 75 مش ال 55 بتنزل كلها باللون الاسود كده، بتبقى كربون فايبر زي ما انت شايف كده، ما عدا ال 75 50 في الفئه دي ابتدوا يغيروها، يعني 75 10 20 30 40 كلهم نفس الفئه بتبقى كربون فايبر، وبيبقى في معدن هنا من الحروف دي. الحته دي كلها بتبقى معدن. الميزه في اللابتوب ده بقى اول حاجه هقولها فيه، طبعا دي ميزه جامده جدا، ان هو تبريده مش طبيعي. بص هنا التبريد عامل ازاي، عندك فتحه من هنا للتهويه للمروحه، هو طبعا في مروحتين، وفتحه تانية هنا للتبريد برضو، وكمان فتحه كمان من ورا للتبريد، ومن الجنب في تبريد، ومن تحت كمان في تبريد. فانت عندك تبريد من كل الاتجاهات، وكمان في مروحتين، واحده للبروسيسور وواحده للفيجا عشان يساعد في التبريد. على فكره انا معايا لابتوب زيه بمنتج عليه. طبعا بقى الحروف كلها بتاعته من المعدن زي ما انت شايف كده، هو في حوالي 30 او 35% معدن والباقي كربون فايبر زي ما انت شايف كده. برضو خامته ما شاء الله كويسه جدا. اللابتوب بينزل بالكيبورد كامل زي ما انت شايف كده، بس طبعا ده كيبورد فيه حروف غالبا حروف المانيه زي ما شايف كده، فيه حروف، ده بيدل ان اللابتوب ده جاي استيراد خارج من بلد فيها حروف شبه كده، ما اعرفش ده ياباني ولا الماني ولا ايه، ما علينا. هتلاقيه برضو الكيبورد بتاعه كامل، فيه ارقام في الجنب. طبعا النسخ دي اللي هي فئه ال 75 بتنزل كلها فيها كيبورد كامل اللي هو الكالكوليتر اللي في الجنب. النسخ اللي هي ال 55 دي بتنزل من غير كيبورد كامل، بتنزل بهاف كيبورد. خلينا في النسخه اللي معايا دي عشان طبعا ما توهكش معايا. دي النسخه اللي هي ال 75 30 اي 7 جيل 8 بتنزل معانا فول كيبورد، وطبعا الشاشه بتاعتها بتتفتح 180 درجه زي ما انت شايف كده اهي لحد الاخر، وممكن اكتر من 180 كمان، وده بيدي عمر اطول للمفصله انها تعيش معاك. زرار الباور في الجنب فوق هنا اهو لوحده، لان في اجهزه بيبقى زرار الباور في الكيبورد. لو الكيبورد لا قدر الله حصل له مشكله وهو زرار الباور فيه، ممكن اللابتوب ما يشتغلش باور اصلا. انما في اللابتوب ده زرار الباور منفصل عن الكيبورد، ممكن تشغل اللابتوب لو الكيبورد بايظ مفيش مشكله تشتغل بيه بكيبورد خارجي عادي. انما في لابتوبات بيبقى زرار الباور ده موجود هنا مثلا في الكيبورد، ولو الكيبورد بتاعك باظ ممكن زرار الباور يبوظ من ناحيته فهتضطر تغير كيبورد. نيجي بقى للمخارج ومداخل بتاعه اللابتوب. اللابتوب طبعا بالجنب هنا في اليمين في مخرج سماعات لو عايز توصل سماعات خارجيه، وفي 2 يو اس بي 3، وده يو اس بي 3 جدا، وده مكان للتهويه بتاعته، وده مكان اللوك بتاع المحلات عشان لما بيتعرض في المحلات ما يتسرقش. وكمان من ورا هتلاقي فيه تبريد ومكان للان اللي هو كابل النت، ودي برده مخارج مش موجوده كتير في اللابات الحديثه. وده مكان ميني ديسبلاي بورد لو انت عايز تعرض شاشه كمبيوتر. طبعا في مكان تاني هو اتش دي ام اي هنا، ومكان التهويه بتاعته، وده شاحن 180 واط. الشاحن بتاعه اللي هو السوكت الديل العادي بيشحن ب 180 واط، وانت طالع ممكن 220 او 240. كمان في الجنب الشمال بقى هتلاقي هنا مكان تهويه تاني، ومكان 2 تايب سي، ومكان لاس دي كارد. طبعا في كفر هنا بتدوس عليه عشان يطلع كده، بسم الله هنركب كده اهو. وده مكان بيقولوا عليه فيزا، بس طبعا محدش بيستخدمه في مصر هنا. والسماعات بتاعته من تحت زي ما انت شايف كده، وكمان في فتحه تبريد هنا كبيره عشان تبرد اللابتوب. بعد ما شفنا مخارج ومداخل اللابتوب ده، هنفتح اللابتوب من جوه ونشوف المواصفات الداخليه بتاعته عامله ازاي. طبعا النسخه اللي معايا دي نازله ببروسيسور اي 7 من الجيل الثامن 8750 اتش، وفي من النسخ طبعا بتبقى 8850 اتش، بس النسخه اللي معايا دي 8750 اتش نازله برامات 16 جيجا، في منها طبعا نسخ برامات 32 جيجا. بس الميزه في اللابتوب ده ان هو فيه 4 اماكن للرامات، ممكن تركب في كل مكان 16 جيجا، يعني يقبل معاك لحد 64 جيجا مستريح. وطبعا في اماكن هاردات كتير، ودي هنفتح اللابتوب في نص الحلقه ونشوف برده في ايه. هنيجي بقى للمواصفات الداخليه لللابتوب. زي ما انا عودتكم ان انتوا عشان تجيبوا المواصفات بسرعه تعملوا ايه، هتدوسوا ويندوز واكس وبعدين حرف التي، هيجيب لك تاسك مانجر تختار منها بيرفورمانس. هتلاقي هنا اول حاجه اسمها سي بي يو انتل كور اي 7 8750 اتش، ده 2.2 جيجا هرتز، طبعا بيوصل ل 3.5 جيجا هرتز.
هرتز زي ما انت شايف كده، واصل كمان ل 4 جيجا هرتز. عندنا الكورز هنا 6 كور و12 لوجيكال بروسيسور، والكاش بتاعه 9 ميجا. ده ما شاء الله بروسيسور قوي جدا في الريندر والحاجات دي. لو دخلنا على الرامات بقى هتلاقي هنا ميموري 16 جيجا من نوع ديدرام 4. هتلاقي هنا سلوتس يوزد 2 اوف 4، يعني انت عندك رامتين 8 جيجا، وكمان في بنكين كمان فاضيين ممكن تركب فيهم 8 او 16 زي ما انت عايز، بس دي نسخه زي ما هي نازله بنعرضها. هتلاقي هنا بقى الديسك اللي هو الاس اس دي. عندنا هنا اس كي هاينكس 512 جيجا بايت، ده هارد 512، ده اس اس دي 512. الجي بي يو بقى اللي هو كارت الشاشه المدمج بتاع اللابتوب اسمه انتل يو اتش دي 630، وده كارت الشاشه بتاع الالعاب البسيطه او الحاجات الخفيفه زي الفرج على الافلام والتصفح والوورد والاكسل، ده بيشتغل للحاجات دي. لو بصيت بقى على الكارت التاني هتلاقي جي بي يو 1 انفيديا كوادرو بي 1000، وده كارت مخصص للالعاب وبرامج الديزاين والتصميم. هو الاساس بتاعه بيبقى للتصميم، وبرده مفيش مانع ان انت تلعب عليه. والحجم بتاعه بحجم 4 جيجا دي درام 5. طبعا ده بيوصل للشير ميموري لحد 8 جيجا اهو، قاري 7.9 جيجا بايت. يعني الكارت بتاعه الاساسي 4 جيجا. طبعا كل ما تزود الرامات الكفاءه بتاعت الكارت بتعلى، وكمان بيشير من الرامات يوصل معاك ل 10 و12 و16 جيجا على حسب حجم الرامات الموجود فيه. اللابتوب طبعا نازل بشاشه 15.6 بوصه زي ما انت شايف كده، الوانها كويسه جدا بجوده صوره فول اتش دي اي بي اس، والشاشه دي تقدر تشوفها من اي زاويه. نازله بريزوليوشن 1920 في 1080، وده فول اتش دي من الجوده اللي هي اي بي اس. طبعا بتشوفها من اي زاويه، والوانها كويسه جدا، هتنفعك لو انت مصمم جرافيك وبتحتاج الالوان تبقى واضحه اكتر معاك. كمان نسيت اقول لك ان الكيبورد ده النسخه بتاعته لايت، يعني بتنور لو انت قاعد بتكتب في الضلمه. في نسخ من اللابتوب ده بتنزل من غير كيبورد لايت، وفي كمان نسخ بتنزل من غير كاميرا. النسخه اللي معايا دي نازله بكاميرا وفيها مايك، وكمان الكيبورد بتاعها لايت. دي النسخه اللي بتنزل كامله. في منها نسخ بتنزل بفيجا بي 2000، النسخه اللي معايا دي اسمها بي 1000، دي الفيجا بتاعتها بي 1000 4 جيجا. في نسخ منها بتبقى بي 2000، طبعا الفرق مش كبير قوي، بس برده في ناس بتفضل بي 1000، في ناس بتفضل البي 2000 على حسب البادجت او على حسب ثمن اللابتوب. في نسخ كمان بتنزل برامات 32 جيجا، وكمان في نسخ من 75 30 بتبقى نسخ اي 9، بتبقى من فئه الاتش كي، وده بروسيسور قوي جدا، وطبعا هتلاقيه سعره اغلى من الاي 7 الجيل الثامن فئه الاتش. دلوقتي جه ميعادنا اننا نفتح اللابتوب من جوه ونشوف فيه ايه، اماكن هاردات قد ايه، شكل البطاريه قد ايه. بس قبل ما نفتح اللابتوب من جوه ما تنساش تدعم لي بلايك واشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد. بقدم محتوى جامد جدا بخصوص اللابتوبات الاستيراد خارج، فما تبخلش عليا باللايك الجميل بتاعك والشير والسبسكرايب. يلا بينا نفتح اللابتوب من جوه ونشوف فيه ايه. قبل ما نعمل اي حاجه طبعا هنعمل شات داون، وهقول لك اسرع حاجه تعمل بيها شات داون ويندوز واكس وبعد كده الحرف يو. هتلاقي اللابتوب معاك بينزل كده شات داون، وما شاء الله طفى بسرعه جدا. هنقفل اللابتوب كده ونقلبه على ظهره ونجيب المفك بتاعنا ونبتدي نفتح. بسم الله. طبعا عشان تفك اللابتوب كله بترفع بس المسامير دي، والمسامير دي بيلت ان، يعني انت لو لفتها هتلاقيها لازقه في الظهر بتاعه، ودي بتحافظ على المسامير انها ما تضيعش منك. هتيجي بقى من اي حته من هنا من الجنب عند المراوح وترفع كده بسم الله، هتلاقي الظهر اترفع معاك. بسم الله الرحمن الرحيم. دي البطاريه الكبيره، في منها البطاريه القصيره، دي البطاريه الكبيره. عندك هنا بقى اماكن الرامات، بص هنا مكانين فاضيين، والرامتين اللي راكبين 8 جيجا بس دول راكبين تحت الكيبورد. عندك مكانين تحت الكيبورد ومكانين تحت الغطا. هتركب هنا في A و C، عندك A و B من تحت و C من فوق ودي من تحت. ده ترتيب الرامات، بس هي راكبه طبعا من جوه رامتين 8 جيجا. ممكن تزود هنا زي ما انت عايز رامتين 8 او رامتين 16. ودي اماكن الاس اس دي بتاعته، ادي واحد ده اللي راكب فيه 512. ممكن تركب هنا M2 رقم 3، وفي واحد هنا كمان ممكن تركبه. يعني اللابتوب ده ممكن تركب فيه 3 هاردات NVMe زي ما انت شايف كده، هو ما بيشيلش HDD عادي. دي بقى المروحتين بتوعه، دي مروحه البروسيسور ودي مروحه الفيجا زي ما انت شايف كده. تبريدها قوي جدا وبرده سهله في التنظيف، يا دوبك بترفع الغطا ده وتبتدي تنظف اللابتوب باي فرشه عندك. ودي السماعات بتاعته، طبعا عشان تغيرها لازم تفك اللابتوب كله، بس لو حبيت تنظفها من الرايش اللي بيجي فيه عشان بيخليها تزن شويه ممكن تنظفها بايدك عادي او باي فرشه. ودي طبعا كارتة اللام بتاعته، وده مكان الوان اللي هي مكان كارتة الخط، ودي طبعا مش موجوده في كل الاجهزه. وده الخط بتاعه، لو انت برده عندك الكارتة دي بتركب الخط هنا بيبقى بيلت ان طبعا تحت الكفر. والبطاريه هي سهله برده في الفك والتركيب، بترفع السوكت ده وتركب البطاريه الجديده لو انت حابب تغيرها. وده الهيت سينك اللي هو المبرد بتاع الفيجا والبروسيسور. الهواء بيطلع من هنا على الهيت سينك ده وبيطرد الهواء بره من الفتحتين دول ودول. هنقفل اللابتوب تاني طبعا بعد ما شفنا كل حاجه فيه من جوه، هنقفله تاني من اول وجديد ونبتدي نجرب عليه برامج تصميم، وكمان نجرب عليه العاب ونشوف اداؤه عامل ازاي.
قفلنا اللابتوب من جوه، هنلفه تاني على ظهره وكمان هنبتدي نشغله. عملنا حركه حلوه بقى في اللابتوب ده، شغلنا عليه برامج الجرافيك زي الالستريتور والفوتوشوب، شغلناهم مع بعض وفتحنا جنبهم الاوتوكاد وال3 دي ماكس، وعملنا برضو تصميمات خفيفه كده عشان نشوف اداؤه عامل ازاي لو احنا شغلنا الاربعه مع بعض. طبعا انت مستحيل تشغل 3 دي ماكس وكمان اوتوكاد وفوتوشوب والستريتور تشتغل معاهم مع بعض، بس احنا فتحنا البرامج دول مع بعض وما شاء الله اداء اللابتوب كان كويس جدا، ما هنكش معانا وبرده ما فصلش ولا عمل اي حاجه. بس طبعا ما انصحش انت تشغل كده مع بعضه، وكمان احنا بنجرب مشاريع بسيطه مش بنجرب مشاريع تقيله. في المشاريع التقيله طبعا انا برجح ان انت تشتغل في برنامج واحد لوحده. لو انت مشاريعك تقيله وبتضغط على اللابتوب حاول تشتغل ببرنامج واحد وخلصه واشتغل في اللي بعده وهكذا. ده لو انت فعلا بروفيشنال شويه وبتشتغل بحاجات هندسيه او تصميمات هندسيه تقيله، بتحتاج انت تشتغل كل برنامج لوحده عشان اللابتوب يستحمل معاك وكمان ما يهنكش، يكون سريع معاك وينجز لك شغلك بكل سهوله. دلوقتي جه ميعادنا بقى ان احنا نجرب عليه العاب، وفتحت عليه لعبتين مع بعض اللي هي بيس 17 وما شاء الله طبعا شغاله كويس جدا لان هي بتشتغل على لابات اقل من كده، وفتحت جنبها جاتا في وعملت الاعدادات بتاعتها على المتوسط. وطبعا انا ما انصحش ان انت تعلي اعدادات الالعاب عشان ما تضغطش على اللابتوب بتاعك، خليت الاعدادات بتاعتها متوسطه وما شاء الله الاثنين يشتغلوا مع بعض. وطبعا ده مستحيل انت تعمله انت تلعب لعبتين في وقت واحد، بس انا برضو بجرب اضغط على اللابتوب ده عشان اشوف اداؤه عامل ازاي اثناء اللعب. الشاحن بتاع اللابتوب ده شاحن زي ما انت شايف كده 180 واط اهو، بينزل مكتوب عليه هنا 180 واط، ده الشاحن الاصلي بتاعه. في ناس بتحب تجيب الشاحن اللي هو 240 واط وده بيبقى ضخم جدا، مش وحش على اللابتوب عادي، هيشحنه بسرعه جدا بس هيديلك برضو نفس الاداء عادي، مش هيسرع لك من اداء اللابتوب. وطبعا انا بنصح ان لو انت بتلعب جيمز او بتشتغل برامج هندسيه انصحك تشتغل بالشاحن، لان البرامج ما بتشتغلش بكفاءتها لو انت شغال على البطاريه. انصحك توصل الشاحن وتشتغل بيه. لو انت هتشتغل فترات طويله لازم توصل الشاحن وتشتغل باللابتوب وهو واصل في الشاحن عشان يديلك اعلى اداء في تشغيل البرامج والالعاب بتاعته. ودلوقتي جه ميعادنا ان احنا نقول عيوب ومميزات اللابتوب ده. بس قبل ما اقول لك العيوب والمميزات ما تبخلش عليا باللايك بتاعك والاشتراك عشان انا بقدم لك محتوى جامد جدا بخصوص اللابتوبات اللي استيراد خارج. ودلوقتي هقول لك عيوب اللابتوب ده. العيوب اللي انا شايفها في اللابتوب ده، ودي عيوب طبعا مش جوهريه عشان الاداء بتاعه بيبقى قوي، اللي هو تخين شويه وشكله مش عصري، يعني تحس ان هو لابتوب قديم شويه وتخين ووزنه نوعا ما تقيل. الناس كلها دلوقتي بتحب اللابتوبات الخفيفه، ما بتحبش اللابتوبات الثقيله. بس طبعا ده عشان يديلك اداء كويس هتلاقي المروحتين بتوعه تخان جدا وكمان وزنه يعتبر تقيل شويه. الكارثه بقى لو كان عمل لك اللابتوب ده من المعدن بالكامل كان هيبقى اتقل من كده بكتير، بس هو دخل لك الكربون فايبر مع المعدن عشان يديلك اداء كويس وفي نفس الوقت ما يكونش وزنه تقيل. كمان زي ما قلت لك شكله يعني من الاشكال القديمه، بس طبعا ده جبار، لابتوب جبار. ده لابتوب كويس قيمه مقابل سعر. الناس اللي مش فارق معاها شكل اللابتوب محتاجه هي اداء ومش فارق معاها الشكل. انما في اشكال طبعا حديثه من اللابتوبات او من فئه البريزيشن اللي هي فئه ال 55 بيبقى شكلها اظرف بكتير، بس بينقصوا منها مثلا الكيبورد الكامل، بيبقى مروحتها ارفع شويه من دي، تبريدها مش قوي، كارت الشاشه بتاع ده بيتشال ويتركب، الكروت الثانيه ما بتتشالش. ممكن تشيل الكارت ده عادي تركبه في الجهاز ثاني عادي. لو انت عندك كارت باظ ممكن تشتري كارت شاشه ثاني وتركبه، دي ميزه حلوه جدا برده مش هتلاقيها في اي لابتوبات. بس احنا دخلنا في المميزات وسيبنا العيوب. عيوب اللابتوب زي ما انا قلت لك كده، العيوب انا مش شايفها جامده قوي، وكمان الشاشه بتاعته مش فريمليس، يعني هي نوعا ما تخينه شويه من هنا، واللابتوبات الحديثه دلوقتي بقى كلها فريمليس، فاللابتوب ده يعني شاشته الفريم بتاعها تخين شويه، وده برده ملوش علاقه بالسعر. اللابتوب ده سعره كويس جدا مقابل ان هو بيدي لك اداء كويس قوي موجود في اجهزه اغلى من كده بكتير. مميزات اللابتوب ده هي اول حاجه سعر اللابتوب ده سعره قوي جدا، وطبعا هقول لك برده في اخر الفيديو سعره كويس جدا بالنسبه للاداء بتاعه مقارنه بالاجهزه الثانيه الزيت بوك الجي 5 وال 5530 اللي هي في نفس المواصفات بتاعته، اي 7 8 اتش وكمان رامات 16 و 12 والفيجا بتاعته ب 1000. ده هتلاقيه في الفئه السعريه الارخص شويه حوالي 2000 جنيه او 3000 جنيه من الزيت بوك الجي 5 وكمان ال 5530، قصاد ان هو شكله مش حلو قوي. فلو مش فارق معاك الشكل هتوفر فلوس وكمان هتاخد اداء عالي بالنسبه لللابتوب ده لو انت بتدور على حاجه جيمنج او كمان بتاعه ديزاين وتكون قويه وسعرها كويس. الميزه الثانيه طبعا اللي هي الشاشه بتاعته بتفتح 180 درجه، ودي برده مش هتلاقيها في الزيت بوك الجي 5 ولا ال 5530 اللي هي بتنافسه في نفس المواصفات او في نفس الفئه السعريه. وكمان عندك المخارج كلها والتهويات بتاعته جميله جدا، ودي برده مش موجوده في اي لابتوب. زي ما انت شايف كده التهويات
شفافيات من كل حته، من تحت ومن فوق من كل الجناب. فتبريده بالنسبه لللابتوبات الثانيه تبريد قوي جدا، وانا بحبه عن نفسي بعيدا عن بقى عن شكله وعن لونه والحاجات دي او عن وزنه. اللابتوب ده انا بحبه جدا كقيمه مقابل سعر. وكمان في الكيبورد الكامل بتاعه زي ما انت شايف كده، وكمان بينور، سماعاته كويسه جدا، واداؤه في البرامج الجرافيك زي ما احنا شفنا كان اداؤه كويس جدا. نيجي بقى متوسط سعر اللابتوب ده. سعر اللابتوب ده النهارده في الوقت اللي انا نزلت فيه الفيديو برامات 16 جيجا واس اس دي 512 من 19500 جنيه الى 21500 جنيه. انا بقول لك متوسط سعر على حسب طبعا التاجر اللي حضرتك بتشتري منه، وعلى حسب فرز اللابتوب ده، فرز كويس، فرز مش حلو، عليه رامات 16 من 950 او 16 512 على حسب برده الكارت اللي فيه اذا كان بي 1000 ولا بي 2000. وطبعا الجيل الثامن فئه اتش، ودي اهم حاجه، والموديل ده بينزل اتش على طول، بس في منه بينزل بكروت شاشه انتل ما فيهوش كروت شاشه، وده بيبقى سعره اقل شويه من تاني حوالي 4 5000 جنيه. ودلوقتي حلقتنا خلصت، يا رب اكون فدتكم. استنوني في الحلقه الجايه بلابتوب تاني هعمل لكم عليه ريفيو كامل من الاول للاخر. كان معاكم احمد من ميجا ستور، اشوفكم في الحلقه الجايه على خير.